فطوركم خوتي، معكم toujours امين ايمور. واليوم غادي ندير لكم فيديو جديدة هكا parce que على بالك دعوه ماهيش مليحة. شفت هذا الفيديو البارح، نجي نقول كاع ما رقدتش، كنت غير نخمم نخمم. قلت انا هذا الشاول هذا الصوالح اللي راهم يصروا ابن عمي، soit la fin du monde راهي قريبه، soit انا مانيش مليح، soit هذا العالم اللي راني عايش فيه normalement بالك راني غلط في l'adresse، تقريبا نبدل عالم واحد اخر ولا ما على باليش. donc شوفوا نتوما بالك راكم كيفك، شوفوا معنا هذا الفيديو ونعاودو نولوا. دا تنتسمى من الموضة، وقفي معايا. معاك هي. كيما شتي انا عندي le corps ديال le poisson، هذا نيكي مينوش. على بالكم باللي يا جماعة انا كنت حاسب غير الاذاعة تاعنا شوية مقرمدين، تسا اشقاء تاعنا المغاربة مخلخلين اكثر منا. هذوك على غبي يسقسيك على كنت تضيعوا في التلفزيون وتضيعوا satellite وتضيعوا في العينين تاع الغاشي، وهذيك الشيره هذيك خالصة كاع هي باش تبينونا ميكي مينوس. هذه ميكي مينوس هذه مين جبتوها هذه؟ عبالك بلي راني مخلوع. donc هذا السؤال وجه الاشقاء تاعنا في المغرب، parce que هما يعرفوا هذه وبالك كاين شي جوارين هاي كاع. est-ce que هذه زعما هذه مريضه ولا les mannequins تاعكم هما دايرين كيما هكا؟ parce que كارثة على بالك. كيما شتي انا عندي le corps ديال le poisson. donc هذه انا عمري ما سمعتها هذه la taille تاع poisson هذه. donc poisson كاين شحال من poisson، كاين كوكا، كاين حمود بوعلام، كاين سيفن اب، كاين بزاف، كاين canette، كاين canette طويلة. انا جاب لي ربي انت عندك la taille تاع biberon، شغل جاية طويلة وراسك صغير وهنايا لا يخليك هاد الهضرة من جبتيها. هذا نيكي مينوش، non c'est pas نيكي مينا، نيكي مينوس. ايوا صافي هذا ال look جديد. bon على بالك بلي ما على باليش انا هاد الهضرة من جبتيها، mais زعما bon الاولى هذيك ما نهضروش عليها، اش بغيتي تقولي شرمتيها. mais زوجة هذيك ميكي مينوش، هذه ميكي مينوش انا عمري ما سمعتها، خاطش هذاك اللي راك تهضر عليه سموه ميكي ماوس، ça veut dire زعما ميكي تاع فار، فار mouse en anglais بالعربية هو فأر، فأر هذاك اللي شخم هذاك اللي يهبلكم في الديار وكاع اللي تضلوا تقايسوا فيه. كاش اللي ما يعرفش فار؟ parce que كاع في ديارنا عندنا الفيران. ها ها ايوا بصح انتيا قلتي ميكي مينوش، تما دروك انتيا فار رديتيه قط مينوش، وهنا زعما زدتي حبستي لي راسي اختي. هنا لازم تشوفي طبيب نفساني، parce que بالك ماكش تشوفي غاية، بالك راكي ضاربه كيما تقولوا نتوما القرقوري، يعني الحلوة عندنا حنايا. talon صغير. talon صغير ماشي كبير، انا نوري لك لان كاين ما طول منه. talon صغير، هذا talon صغير هذاك بلي هذا يكون زعما في الدار ما يكون خاصكم سلوم ولا واحد ما يطلع للسطح ولا ينجم يلبس هذا يطلع normal. تما دروك يا مين هذا صغير و talon كبير قداه، تما على حسب الطولة تاعك وتزيدي تلبسي talon طويل. شكوا انت راك في المغرب وقيلا تولي طلي على ليبيا هكا، طلي ليبيا تشوفي مصر تشوفي سوريا بلا مخلطة وكاع، تما بلا ما كان لا نسحقو satellite غير انتي وصاي بزاف عليك. نزيدو نشوفو مع ميكي خنفوس. انا جيتيني كتشبهي شاكيرا. نخليو الجمهور يقول. شوفي في هذه عجبتيني تاع بصح، parce que على tellement كان عندك la confiance في روحك خليتي الجمهور هو يجيجيك. bon شاكيرا ما تهلكش كاع انتيا، تدري من تشبهي انتيا، تشبهي تخشيره، وتخشيره هذاك يدير هذيك الطويلة هذيك، هذيك التقشيره اللي مولاها لابسها بزاف هي وتكسلت ما ولات تقشيره ولات ليبه، على حساب داك العصبة اللي كي لابسها هذاك، شو هذاك ماشي لباس هذاك، ماشي هكا كي لبستيه. على بالك بلي كنت تكوني هكا par exemple في حديقة حيوانات ولا وتولي تكوني فايته على سبع ولا يحسبك حمار وحشي ولا ياتاكيك. ماشي احسن منهم من ناحية ال visage، l'énergie، l'intelligence، parce que moi je suis intelligent. وجينا على intelligence intelligence intelligence، اوها وخاتي وها بردي وها بردي. صاي المغرب العربي روح في شكرا مقطع صاي، والله ما كان لا امل لا والو. ها intelligence هذه. يا خوتنا المغاربة ما تزعفوش علينا. الشاوله هذه ميكي مينوش هذه اللي تشوفوا كي ديروا معاها على بالك، parce que هذه تجيب لكم amende كبيرة، parce que هذه ماركة عالمية راح تبدلتها، هو سموه ميكي ماوس راح تردها ميكي مينوش. اما انتم اشقائنا في الجزائر ما عليكم الا تبارطاجوا وديروا j'aime وتتفاعلوا مع ميكي مينوش، ورانا هنا والدنيا مازالها طويلة ونبغيكم، والسلام عليكم.